أتنازل عن بعضي لأهدهد طيرا في الروح ينوح، ألغو أسقط في قلب الحزن فأعترف أمي امرأة شاخت، أختي لابد من القهر تموت، لكني يا حيدر حين تلوح الأشباح أمام العين تواريكم فردا فردا، أقطع شريان الروح وأستنكر عقلي، أتبرأ من مسر الأيام بحسي، أشهر سيفي في وجه الوسواس لو اقترب لي الموسى شيئا من موجودات كيانك، حتى اعتدت مساومة الشك، خذ ما شئت ودع حيدر. والآن يقين أم شك؟ والشك جنون يا حيدر، حين تكون لا موجود بعرف الكون ومحسوسات الإنسان.